عليكم، مرحبا بكم في قناتكم الحياة مدرسة مع أم محمد. نتمنى إن شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. اليوم كيف ما كتلاحظوا معايا عندنا درس في اللغة الفرنسية. عندنا غادي التتمة ديال الدرس اللي الماضي اللي هو لي زادجيكتيف بوسيسيف. دونك غادي نكملوا حيت ديك الخطرات كنا درنا لا بروميير بارتي واليوم غادي نديروا لا دوزيام بارتي. دونك لا دوزيام بارتي كتكون من هاد لي زادجيكتيف بوسيسيف سويفون. سينغولير عندنا نوتر، فوتر، لور. نوتر هي ديالنا، هذه ديال هي نون الجماعه. نوتر نوتر باغ اكزومبل غنقول نوتر كايي. علاش درناها في السينغولير؟ لان فاش كنستعملوا هاد نوتر لو نون اللي كيجي من بعدها خصو يكون في السينغولير، ما خصوش يكون بلوريال، خصو يكون مفرد. داكوغ، خصو يكون مفرد. فاش كيكون هذا مفرد كنستعملوا نوتر، باش كنهضروا على نوتر، على ديالنا، ديال نون الجماعه. فوتر فوتر كايي، فوتر كايي. دونك كتابكم كتابكم فوتر كايي. دونك هاد فوتر كتستعمل مع سينغولير سواء كان ماسكولين ولا بلوريال. داكوغ، دونك سينغولير هنايا الا كان عندنا ماسكولين ولا ماسكولين ولا فيمينين، ديزولي ماسكولين ولا فيمينين، يعني مؤنث مذكر ولا مؤنث ماشي مشكل. الاهم ان لو نون اللي كيكون عندنا هنايا ما كيكونش بلوريال، ما كتكونش عنده الاس، كيكون سينغولير. دونك هاد لي زادجيكتيف بوسيسيف اللي عندنا هنايا كيكونوا ليي لواحد لو برونون اللي هو سينغولير. دونك نوتر غادي نديرو الجماعه، فوتر لور كتابهم كتابهم، لور حتى هاد لور كيف ما كتلاحظوا معايا ما عندهاش الاس هنايا. علاش؟ لان هاد لادجيكتيف بوسيسيف هو كيتقرن او كيتجمع مع واحد لو برونون اللي هو سينغولير. دونك نعقلوا عليهم نوتر، فوتر، لور. داكوغ، غنمشيو دابا البلوريال. في البلوريال دونك عندنا قلنا السينغولير وعندنا البلوريال. هادو علاش بلوريال؟ لان هادو ils sont liés لدي برونون اللي كياخدو اس ولا دي برونون اللي هما بلوريال. داكوغ، دونك ما يمكنش يكون عندنا هنا بهذا بلوريال ونحط ليه انا نوتر، نقول نوتر كايي وتكون عندنا اس هنا، لا هذا غلط. فاش كتكون عندنا اس ولا اون جينيرال فاش كيكون عندنا لو برونون كيكون بلوريال كنحطو معاه سوا نو ولا فو ولا لور، هنا على حسب الجمله، سوا نو كايي، كتبنا فهمتي، فو كايي، لور كايي. دونك لاحظوا معايا هنا لور اس، عندنا الاس ديالها لان لو برونون اللي عندنا هنايا بلوريال. دونك حنا الغرض ديالنا هو خصنا ديما ودائما نردوا البال لي برونون اللي كيكونوا عندنا اللي كيجيو من بعد لادجيكتيف بوسيسيف. خصنا نشوفوا لي برونون باش بازي على لو برونون اللي عندنا فين كنقدروا نحطوا لادجيكتيف بوسيسيف. واش غنحطوا هذا ولا غنحطوا هادو، واش غنحطوا ديال سينغولير ولا غادي نحطوا ديال بلوريال. داكوغ، دونك غنعاود باختصار. دونك سينغولير علاش قلنا سينغولير؟ هنا راه يعني هنا راه نون الجماعه، هنا فوتر لور. علاش قلنا سينغولير؟ حيتاش عندنا لو برونون ما كياخدش لا سميتو، ما كياخد لا اس لا والو، انه سينغولير، انه مفرد. داكشي علاش كنستعملوا هادو نوتر، فوتر، لور. هنا بما ان البرونون عندنا بلوريال كنستعملوا نو، فو، لور. داكوغ، اذا دابا غادي نمروا دي زيكزامبل. اذا كما قلت لكم هنا عندنا دي زيكزامبل ساهلين باش نفهموا مزيان لي زادجيكتيف بوسيسيف اللي درنا في هذه الحصه. دونك هنا عندنا لور بير، لور بير الاب ديالهم، لور بير. دونك هاد لور ما درناش فيها الاس، علاش؟ لان لو بير اللي هو الاب اي سينغولير يعني هو مفرد. دونك هنا هذه هو اللي غادي نستعملو مع بير. فو سور، فو سور، سور هما الاخوات. اذا هنا سور واش سينغولير ولا بلوريال؟
هنا عندنا بلوريال اذا هنا فو، عندنا فو ماشي فوتر، ماشي فوتر، فو. vos sœurs. notre maison. notre maison يعني المنزل ديالنا، منزلنا. اوكي notre maison. دونك maison هنا عندنا singulier اللي هي مفرد، دونك غنديرو notre ولا votre ولا انا فقط دي زيكزامبل هنايا وصافي. nos livres. livre دونك livre هنايا باس، اذا غنديرو نو ماشي notre. leur chat. leur chat. دونك chat هي القطط، chat avec s. leur تكون avec s، ما تكونش singulier لانها ما كديرش مع هذه اللي باس، ما كديرش مع singulier، كدير مع البلوريال. votre chemise. votre chemise يعني الشميز ديالك فوالا ديالكم. votre chemise ديالكم. votre chemise. دونك votre chemise هنا ما عندناش اس، دونك singulier كيتعامل مع votre. d'accord. donc leur père, vos sœurs, notre maison, nos livres, leur chat et votre chemise. دابا ان شاء الله غادي نمروا لي زيكزارسيس. اذا كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا ليكزارسيس ما نقدرش نكتبو في السبوره حيت ما عنديش ليسباس، دونك ليكزارسيس هو خصنا نعمروا هاد البلايص بالادجكتيف بوسيسيف كي كونفيان. داكوغ. دونك لي ادجكتيف بوسيسيف اللي شفنا اليوم هما notre, votre, leur, nos, vos, leurs. إذن la première phrase شنو كتقول لينا؟ la première phrase nous avons un appartement. nous avons un appartement. عندنا appartement, un appartement. c'est appartement. إذن nous avons un appartement، عندنا un appartement. c'est هنا خصنا واش غنديرو notre ولا نو ولا فوتر ولا فو ولا لور ولا لور افيك اس. دونك فكروا مزيان ولا وقفوا الفيديو باش انا ما نطولش بزاف في الفيديو. دونك هنا في هذه اللحظه في هذه لا فراز غنقولوا سي واشنو ولا نوتر، غنقولوا سي نوتر ابارتمون. علاش؟ لان ابارتمون هنا عندنا ان ابارتمون، ديزولي ان ابارتمون عندنا، دونك عندنا واحد ابارتمون واحد. داكوغ. دونك مفرد سينغولير، دونك غنقولوا نوتر. علاش غنقولوا نوتر وماشي فوتر وماشي لوغ؟ لان حنا عندنا نو، حنا كنهضروا على نحن. نو زافون عندنا نحن، نو زافون. داكشي علاش اختارينا نوتر، ما درناش فوتر ولا درنا لوغ. داكوغ. دونك لا دوزيام فراز ils ont des livres. عندهم ils ont des livres. ce sont نقط livres. نردوا البال دائما لو برونون اللي كيجي عندنا او لو نون اللي كيكون عندنا. donc ils ont des livres. ce sont leurs livres. leur avec s. علاش leur avec s؟ parce que le nom عندنا هنايا s، donc leur غتكون avec s. وحنا عندنا علاش درنا leur وما درناش فو ولا نو؟ علاش؟ لان حنا عندنا حنا كنهضروا عليهم هم. donc leur هو l'adjectif possessif adéquat بالنسبه لهاد الجمله هادي. لا troisième phrase شنو كتقول لينا؟ vous avez des chaussures. vous avez عندكم انتم vous avez des chaussures. عندكم احذيه. vous avez des chaussures. donc ce sont chaussures. اذا نعطيكم هنا من التفكير. ce sont فوالا غنديرو سوا فو ولا فوتر. فو ولا فوتر خصنا نختاروا لان عندنا فو انتم فو، دونك غنديرو سوا فو ولا فوتر. من بين فو ولا فوتر شنو غنختاروا؟ واش فو ديال بلوريال ولا فوتر ديال سينغولير؟ غنختاروا فو. سي بيان. علاش غنختاروا فو هنايا؟ فو اختارينا فو باسكو لو برونون اللي عندنا او لو نون اللي عندنا chaussure اي شنو بلوريال. تري بيان بلوريال. دونك بلوريال كنستعملوا فو، ما كنستعملوش فوتر. فوتر كنستعملوها مع سينغولير. استعملنا فوتر حيت عندنا فو، كنهضروا على انتم فو، ما استعملناش نوتر نو ولا لور، لا استعملنا فو.
داكوغ. نكملوا مع لي زوتر فراز. هنا عاوتاني هاد لي فراز اللي عندنا ils ont des idées ce sont idées يعني عندهم افكار ce sont يعني انها افكارهم يعني ce sont leurs idées. علاش leurs idées واش من leur واش leur sans s ولا leur avec s ce sont leurs idées غتكون leur avec s علاش لان idée هنا عندنا les idées افكار اذا idée عندنا pluriel donc ce sont leurs idées. Elles ont une amie. Elles ont une amie. Elles ont une amie. C'est, désolé هنا غلط, c'est amie. Donc elles ont عندهم صديقة. C'est صديقتهم. إذا أشمل leur غادي نستعملو. ديما ردوا البال لو نون اللي من بعد لان على حسب هاد لو نون باسي على هاد لو نون حنا غادي نحطو l'adjectif possessif qui convient. Donc c'est leur sans s. leur parce que هنا ami ماشي pluriel كون كانت pluriel غتكون عندنا s. Donc singulier leur ami. Vous avez un problème, c'est problème. عندكم مشكل سي مشكل ديالكم. اذا اش من برونون اش من ادجكتيف بوزيتيف غادي نحطو. l'adjectif بوزيتيف هو سي très bien c'est votre problème يعني المشكل ديالكم votre ماشي vos problèmes votre حيت عندنا le nom est singulier غادي نستعملو l'adjectif possessif اللي هو singulier اللي هو votre. D'accord. Donc ils ont des idées, ce sont leurs idées. Elles ont une amie, c'est leur amie. Vous avez un problème, c'est votre problème. اذا نتمنى يعجبكم هذا الدرس هذا كما التتمه ديال الدرس ديال l'adjectif possessif وتا هاد ليكزارسيس وماذا غادي نديرو دوطخ اكزارسيس نيت في هاد l'adjectif possessif اللي غيكونوا شي شويه افونسي يكونوا شي شويه طالعين باش نتحكم مزيان معاهم ونعرفوا نستعملوهم كاملين سواء مطاسا مونطونسون ميتيسي leur votre vos notre نو اكسيتيرا اكسيتيرا. ان شاء الله كنتمنى ان شاء الله يعجبكم وانكم استفدتوا يعني نال الاعجاب ديالكم وانكم استفدتوا وشكرا لكم بزاف على التعليقات ديالكم وسورتو على الدعوات ديالكم اللي فريمون وقت ما كنشوف شي كومونتير فيه شي دعوه الا صراحه كنبتسم وكي يعني كيأثر فيا. الله يجازيكم بخير شكرا لكم بزاف وان شاء الله اعطيكم موعد في القريب مع فيديو جديد في اللغه الفرنسيه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.